إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الخبار القهار الوهاب الرزاق الفتاح الحليم القابض الباسط الحافظ الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم الحكم اللطيف الخبير الحسيب الجليل الكريم اللطيف المجيب الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدئ المعيد المحيي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم الغفور الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المحسن الجامع الغني المغني المانع الضال النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. ما شاء الله ما شاء الله.